اش كاين اخر afficher un vendeur fait passer le produit devant un lecteur de code barre. Le code barre lui le code barre lui est mis dans une variable x. Faites une recherche dichotomique du code barre x dans le tableau indexé v. يعني غندير واحد la recherche dichotomique على ال x في tableau v en retournant quoi, en retournant le code barre en retournant le variable x كاملة. Ok. Afficher le nom et le prix du produit ayant le code barre x recherché. Oui, c'est facile. غادي يعني شنو كاين دابا غنديرو ريغوشيرش ديكوتوميك، و فاش غنلقاو الريغوشيرش ديكوتوميك غنلقاو نديرو نفس اللعبه باش افيشينا دابا هاد لي زيليمون. غادي ناكسيديو للاندكس ديالها في التي وغنلقاوه. أه بيان. المهم رجعت لكم، غادي نشوفو كيفاش غنديرو لا ريغوشيرش ديكوتوميك. لا ريغوشيرش ديكوتوميك ديما غنديرو واحد لا فونكسيون ريغوشيرش دي. غادي يكون هنايا الكاركتير، الطابلو ديال لي كاركتير، و ستراكت كود هي الطابلو اللي غنقلبو فيه، وهنايا الانت لا ديال داك الطابلو اللي غنقلبو فيه. المهم هنايا غادي نخدمو بهم. هنايا غادير واحد الغيس، هاد الغيس هي غتكون غير بوغ الريزولطا ديال str compare، حيت باش نقارنو دو شين دو كاركتير في السي ضروري خصنا str compare، يعني ضروري غنحتاجو شي فاريابل بحال ريزولطا هكا بوغ فيريفي كو شكون اللي كبيره على الاخرى، واش طحنا في هذاك اللي كنقلبو عليه. هنايا جي بوغ غوش بوغ دير غوش، يعني كتشوف هنايا غوش، وهنايا دي بوغ دير دغوات، والام في الوسط. يعني لا ريغوشيرش ديكوتوميك اش كدير؟ يعني غير كدير واحد الغوش، كدير واحد دغوات، وكدير واحد الميليو. ياك اشاك فوا كنجيو نحسبو عندنا واحد تي ار تروفي زعما، هنايا لا كونديسيون فوقاش غنوقفو حنايا غنبقاو البرانسيپ ديال ديكوتومي شنو كيقول لك؟ كيقول لك غنقسم الطابلو ديالي على جوج ونشوف فين كاين هذاك اللي كنقلب عليه. سوبوزون حنا كنقلبوا على 3 باغ اكزومبل، يعني فاش غادي نشوفوا 5 موان 3 غنلقاو باللي كاين هنايا، كاين في هذا. طبعا الطابلو خصو يكون تخيي ديجا، تخيي كلشي هنايا. يعني هنايا نقدروا نشوفوا بلي 3 كاين على اليسار. ديكو شنو؟ ديكو هاد دي هنايا، هاد دي خصنا نرجعوها هنا باش نخدموا على طابلو صغر، نرجعوها بلاصه ام، ماشي عاد بلاصه ام حيت ام ديجا تريتي، خصنا نرجعوها بلاصه هاد الكات. ديكو دي غتولي هنايا دي جديده باغ اكزومبل. عاود غنجيو نقسمو، عاود غنقسمو عندك جي 1 و دي غتكون هي 3، يعني 3 بلس 0 sur 2 غتكون هي 3 sur 2 هي 1. يعني جي غتحرك غتجي هنايا، حتى الميليو كيتحرك. الميليو غيولي دابا 1 بلس 3 مقسوم على جوج، يعني الميليو غيولي هنايا وصافي. اون فوا غيولي الميليو هنايا غنتيستيو واش 3 هي هذاك الشيء اللي كنقلبوا عليه، هي اللي غنقلبوا عليه، غنريتورنيوها. يعني غنجيو نشوفوا الكود دابا. عندك تي ار بوغ تيستي بلي لقيناه ولا باقي ما لقيناش تروفي. اون فوا مادام جي صغر من دي، يعني الغوش صغر من الدروات سكي لوجيك، ما غنوقفوش. و مع هاد لا كونديسيون خصنا نكونوا مازال ما لقيناش يعني الا مازال ما لقيناش والغوش صغر من الدروات، حيت شي مرات شنو غيوقع؟ غيولي الغوش والدروات هنايا كاملين، و اون فوا غنافونسيو عاود غتولي الدروات هنايا والغوش هنايا. ديكو غيولي هكا، وغيولي الام ما تقدرش تحسبو. اون فوا كتولي الدروات على اليسار والغوش على اليمين، صافي تما خصنا نوقفو حيت يعني ما لقيناش. اما الا لقيناه فغادي يكونوا اصلا الام غادي يكونوا اصلا طحنا فيه. المهم كندير واحد الوايل كتفيريفي هاد لا كونديسيون، والام كنحسبوها قلت لكم هي النص ديال الجي و دي. كنحسبوا الريزولطا يعني ديال الكومباريزون ديال الكود باغ اللي بابين يدينان في الام والاكس اللي كنقلبوا عليه. هنايا كيكون عندنا غنديروا لي كونديسيون. الا كان طحنا فيه صافي الغيس ايكال 0 كنقولوا تروفي ايكال 1، ديكو الوايل غتحبس. سينو غادي يكون كبير، يعني خص الدروات تجي للغوش، تحرك شويه الدروات، يعني خص الدروات غوسوا ام موانزا حيت الام ديجا تريتي غوسوا ام موانزا. سينو الغوش اللي غتحرك على اليمين وغنعطيوها ام بلس 1 حيت الام ديجا تريتي في تو لي كال، الام راه تريتينا هنايا. هادشي مزيان. غادي نبقاو نعاودو حتى
سوا تروفي غتولي ان، سوا جاو دي غتقلبوا. الا تروفي بقات زيرو يعني راه نون تروفي يعني نغوتورنيو مانزا. الا ما تي ار كانت ان يعني لقيناه، يعني غنروتورنيو ام اللي هي غتكون لاي دي ديالنا في الاندكس ديالنا في الطابلو في. اون فوا غنديرو مهم هنايا درت واحد البوكل دو وايل باش نبقى نريشيرشي بزاف. فوي اونطري لو سي بي ريشيرشي غيدخل لك السي بي كود بار. هنايا غنمشي ندير ريشيرش ديش غنعطيلهم السي بي هو الكود بار اللي ريشيرشي والفي والان. اون فوا غنغوتورني لداك الاندكس ديال اللي كنقلب عليه. غنمشي هنايا غنمشي نشوف واش الاندكس نيجاتيف. الا كان الاندكس نيجاتيف il n'existe pas donc dans la liste. سينون غنقدر نافيشي بالاندكس ديال الفي نقدر نافيشي تي ديال السي بي. يعني هنايا نقدر نخدم على تي كيما بغيت، يعني عندي الاندكس